and the ninth participant in the festival, Palestine. دولة فلسطين الأبية، مرحبا بفلسطين. Okay, this children from Association of Kharis, we will present our present this dancing of Palestine. The dancing about the Palestine and the movements of Palestine. The Palestine will be free, inshallah. Ala from Palestine. سيد علاء من فلسطين سيشاركنا هذه الرقصة إن شاء الله. Ala from Palestine. شعب تونس العظيم، جئناكم من فلسطين، فلسطين الشهداء والأسرى، فلسطين ياسر عرفات. اليوم احنا، اليوم توا نحكي بالتونسي، احنا سعيدين جدا جدا جدا. الاطفال الحلوين شفنا فلسطين في عيونهم، شفنا فلسطين بكتهم في دبكتهم الفلسطينية. من فلسطين احنا بنحبكم كثير كثير كثير.